من مدرب ما قايد تصفيات العالم، تصفيات كاس العالم، يصير تقول عليه فشل؟ اذا ما قايد ما إيه؟ دخل بالتصفيات. إيه؟ لا، ما من حقه. يلا هسه انا احسب لك، احسب كل المدربين، جيب اسم حكيم شاكر. حكيم داخل تصفيات كاس العالم؟ إيه، بس داخل بطوله الخليج يا كابتن، ما يا خليج، يا خليج. اي خليج أنت يا خليج. دخلتها؟ انا دخلت لك خليج، اعطيتك صوره عن واقع كره القدم العراقية. ال21 تفاخر بها الخليج قبل ان يتفاخر بها العراق. ال21 انطيت صوره للكرة العراقية يحلم بها كل مدرب عراقي. ايش تحكي يا خليج؟ الخليج ال22 اللي تامروا علي الاربعة الموجودين جوا الفندق بشهادة وليد طبره اللي طردوه من الفندق. لا تخليني احكي، لا تخليني احكي علي. انا خسرت بمؤامره وحكيتها وقلت على رئيس الوزراء العراقي اذا فعلا يحب دولته ان يقوم تحقيق فوري بعملية اسقاط الفريق العراقي من اجل اسقاط حكيم شاكر. لا تخليني احكي. يعني وانت مدرب اي نعم. يقودون عليك مؤامرة؟ طبعا المؤامره. لا، شلون دزيتني انت للخليج ب 22 ساعة؟ شلون دزيتني للخليج؟ ليش ما خليتني اتدرب؟ ليش ما سويت لي مباراة؟ ليش ما خليتني اتجمع ببغداد؟ يصير تجمعني بالبصرة وثاني يوم اطير ليش قبلت بالمهمه كابتن؟ قبلت بالمهمه لان كانوا يريدوا يثبتون للناس بعد ان تعاقدوا مع مدرب قاعد بالسعودية عراقي حتى يقولوا له حكيم ما راح يجي، حتى يسقطوه بالشارع. هذا حكيم اللي يقول اني وطني. هو هذا شغل الاعلام والصحافة الحقيقية. هذا المفروض الاعلام يتحرى عنها، ولذلك اني رسالتي لرجالات الاعلام العراقيين الشرفاء المخلصين. احنا هسه احنا ما دارسين اعلام، بس شايفين نور الشريف من يشتغل، الله يرحمه، من كان يشتغل صحفي بالافلام، هو عادل امام اخر شيء كتلوه لين يكشف الحقيقة. وينكم انتم الاعلاميين العراقيين من كشف هاي قضية اسم وطن؟ سقطت العراق في بطوله الخليج حتى تسقط حكيم شاكر. وينهم الاعلاميين؟ وينهم الشرفاء اللي يداعون باسم طيب العراق؟ الاعلام يتحدث، هسه انت طرحتها. نعم. المؤسسات المسؤولة على التحقيق وين؟ من هي؟ وعندنا وزارة شباب ورياضة وعندنا وزارات معنية لا، وعندنا اتحادات. هي المؤسسات ما تطلع مال الشركات، شركات بروف، شركات هاي شو اسمها من النقل؟ شو اسمها ما اعرف الشركة. الاضواء. الاضواء. هذا محمد هيكل البطل اللي كان يسوي لك 3 دوريات مدري 4 دوريات، ينقل لك صوره العالم كله يتونس بيها. ليش ابتعد؟ ليش تحارب؟ منو حاربه؟ ما اعرف، اسالهم حتى تروح تروح الغيرة. يعني هسه عندنا مشاكل بعقود برو والاضواء؟ عايشين ما تعرف. انا اسال دوري هنا موجودة، والدليل على ذلك انه كنا ننتظر من السيد رئيس الاتحاد.